الروح تحب من تجعلها مطمئنة لبكو مرقاقاتن بتأم تودالج عندما تتكلم من القلب لا حاجة من اللسان بلبكو سوغر مقبابات يشالك جزي بملاسه مقبابات منم حاجة فزمو قد ينورهم فقول الحبيب للحبيب شفاء وداجكو لوداجي من ناقرون نقر مدهانك ونلتال العين تنسى من رأت ولكن القلب لا تنسى من أحبت عينكو يتملكتشون ترسالج نقرقن لبي وددتشون فزما ترسام الصديق الحقيقي روح واحد في جسدين تككلنياكو قوادنيا روح واحد عند نفسنا بهولت أكالاتوش لي يتكمدا بعض الناس هدايا لبعض الناس كفيلو سوچكو لأنداند سوچكو ستوتها مالتناتشو لو لم يكن فراق بين الأحبة لكانت الدنيا كمثل الجنة بوداجوش مكاكلكو مليايت باينور نورو دنيا لكند جنة تمثل نبر النار الناراني النار الناراني النار في الدنيا فراق الإخواني أسات هلت هاينتنو بدنيا لي يهونو أساتكو وداجهن ماتات مليايت نو اسكاهون كتناقركواتشو قالاتوች የትኛው አንተ ጋር ተጽዕኖ ፈጥሯል እንዲሁም የትኛውን አዳምጠዋል በደንብ ኮሜንት ላይ የወደድከውን አሳርፍልኝ ይህን ቻናል ሰብስክራይብ በማድረግና እንዲሁም ላይክ በማድረግ እንዲሁም ለሌሎች ሼር በማድረግ እንድትጠቀምበት መክራለሁ ሰላም አለይኩም